وقف. الو. ايش جاي تسوي؟ ولا شيء. جاته في القلب. امتى بنخلص ال movie معك؟ خلص ال movie. اي movie اللي خلص؟ مش عارف. شو المكتب هون قاعد؟ اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. كيف حالك؟ اهلا وسهلا. تفضل. والله اذا بترفعها على فيسبوك. ايش هي؟ مش عارف. لا هاي رح تطلع. طيزك كبرانة. المكتب هون قاعد. كيفك؟ شو اخبارك؟ كيف حالك؟ كيفك؟ شو اخبارك؟ غسان وجيكوب عدنان. شفت اسمك على السيارة. في تاكسي. كاليفورنيا. شو الاخبار؟ يلا معلم احنا جاهزين. احنا مين؟ يعني خلصنا هلا بدنا نكتب storyboard. يا معك ورقة هلا بدنا نكتب storyboard؟ ايش جاهز؟ ايه انا جاهز.